السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نتعرفوا على واحد الأمر مهم جدا من الأوامر ديال لينكس، اللي هو الأمر cd، اللي هو اختصار ل Change Directory. كيف ما ممكن أن نفهمه من الاسم، فهذا الأمر هذا في لينكس كيمكنك أنك تنقل أو تبدل directory، تبدل المجلدات وتنقل بيناتها داخل نظام لينكس. إذا باختصار غادي ندوزو لل terminal. كيف ما كنشوفوا، فهاد ال terminal او هاد الواجهة هي الواجهة ديال اوبونتو بطبيعة الحال، اللي كتعتبر من اشهر توزيعات لينكس. اي واحد بغى يبدا في لينكس كنصحو بهاد التوزيعه لانها سهلة والموارد ديال التعلم ديالها موجوده، بالتالي ممكن انك تعلمها بسهولة وما فيهاش المشاكل بزاف بحال بعض التوزيعات اللي ربما كتطلب بعض الخبره. اذا باختصار، فاحنا الان في ال terminal، وقبل ما نبداو مع الامر سي دي غادي ندير واحد الامر اخر اللي هو pwd او print working directory. كيف ما ممكن نفهموا من الاسم، فهو كيطبع لنا المسار اللي كاينين حنا فيه حاليا، اللي هو home او اسم المستخدم اللي هو مستخدم ديالي بطبيعة الحال. غادي نديرو واحد الامر اخر اللي كيمكننا من عرض محتوى المجلد الحالي. فكما كنلاحظوا عندنا desktop، عندنا download، pictures، snap الى اخره، هي مجلدات يعني افتراضية اللي كتكون في النظام بشكل افتراضي. غادي نمشيو مثلا لمتصفح الملفات فقط من اجل الاستئناس. اذا كما كنلاحظوا فهذا هو المجلد المستخدم ديالي. كيف ما كنلاحظوا عندنا نفس المحتوى، كاين desktop، كاين document، download، music، pictures، public الى اخره. اذا غادي نستخدموا الامر سي دي كيف ما قلنا في البداية ديال الفيديو، فغنكتبوا سي دي وغادي نكتبوا قدامه المجلد اللي بغينا نوصلوا ليه، مثلا مجلد ديال ال desktop على سبيل المثال، ثم enter. اذا كتبنا print working directory غادي يكتب لنا المسار الحالي اللي هو home، اسم المستخدم، ثم desktop، وهذا كيدل على ان المسار تغير وبدلنا المجلد. وممكن نلاحظوها حتى هنا، فكيف ما كنلاحظوا هنا عندنا desktop. الا بغينا نرجعوا اللور كنديروا سي دي ثم جوج نقاط وغادي نرجعوا اللور، print working directory كيف ما العاده، فكنكتشفوا اننا رجعنا كيف ما في المثال. غادي ندير واحد التجربة اخرى، غادي نديرو mkdir. كيف ما كنلاحظوا هنايا غادي نديرو test مثلا، نديرو واحد المجلد سميتو test على هذا الشكل، غنديرو ls. اذا هذا هو test. غادي ندخلو ل test، غادي نديرو واحد المجلد اخر سميتو test واحد مثلا، غادي نديرو ls. اذا test واحد، غادي ندخلو لهاد test واحد، ثم غادي نديرو print working directory. فكما كنلاحظوا حنا الان كاينين في هذا المجلد، في ال home مجلد المستخدم، ثم test، ثم test واحد. حنا حاليا كاينين في test واحد. مثلا بغيت ننتقل مباشرة الى ال home، شنو غادي ندير؟ غادي ندير سي دي ثم slash ثم home، home ثم enter، pwd. كيف ما كنلاحظوا فمشينا ال home مباشرة. بالتالي ممكن انك تنتقل داخل مجلد كاين في نفس المجلد الحالي، او ممكن انك تمشي لواحد المجلد ما كاينش في نفس المجلد الحالي باستخدام slash كيف ما لاحظنا. اذا غنكتفي بهذا الشيء اللي كيتعلق بالامر سي دي. كاينين اوامر اخرى ان شاء الله غادي نتعرفوا عليها في فرصة اخرى.